بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه. عندي تحليل الذهب اليوم. تحليل الذهب على الفريم 4 ساعات معطيني مؤشرات قوية انه في صعود جاي. المؤشر الاول لو نلاحظ هنا، المؤشر الاول انه اختراق كامل بشمعة كبيرة جدا للترند الهابط ل4 ساعات. هذا الترند الاصفر هذا كان ترند هابط حق 4 ساعات، فالشمعة اخترقتها. الشمعة حقت 4 ساعات اخترقت الترند الهابط هذا. هذا اول نقطة. تاني نقطة او تاني سبب، السعر وصل واخترق برضو نقطة الار بي. نقطة الار بي هذه النقطة اللي نزل من عند السعر في لحظة من اللحظات السابقة اللي هي دي. فالآن نحن عندنا عاملين واضحين وصلوا للنقطة هذه. النقطة الأولى إنه الترند السعر أو الشمعة 4 ساعات الطويلة هذه اللي احنا شايفينها، هذه الطويلة، هذه الشمعة الطويلة هذه أنا هعلم لكم عليها. هذه الشمعة اخترقت بقوة الترند الهابط الأصفر ده حقت 4 ساعات. هذا الترند الهابط حق 4 ساعات كان هابط لفترة وبعدين اخترقوا. لما اخترقوا صعد لأعلى فوق، وبرضه رجع اخترق نقطة الار بي. هذه نقطة الار بي، هذه النقطة اللي نزل من عندها السعر، نزل وهبط السعر من عندها، كون الأدنى السابق. الأدنى السابق كان اللي صعد من عنده السعر، هذه هي الار بي. فبالتالي الار بي هذه إذا اخترقت وبشمعة كبيرة في دليل قوي حيكون في صعود. وفعلا الذهب الآن وأنا قاعد أكلمكم الآن في صعود، قاعد يطلع 1696 1696، يعني قرب يوصل 1700. الذهب رجع قرب يوصل 1700، لكن على المدى المتوسط والبعيد الذهب نازل وهابط. والتحليل أنا أوريكم كيف حيصير. التحليل بالنسبة للذهب على 4 ساعات، على قصد الشهري، تلاحظ انه في تكوين نموذج واضح جدا من نماذج التوافق الرقمي. هذا النموذج دليل قوي على انه في هبوط جاي، دليل قوي على انه في هبوط جاي للسعر، لانه استوفى الشروط. هذا الشرط الاول، وهذا الشرط الثاني. هذا صعود، بعدين هبط، بعدين صعد، بعدين هبط. ولما هبط الآن هو في نقطة قوية جدا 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 للتداول. ايش هي النقطات هذه؟ انه احتمالية الارتداد، لكن انا ما اتوقع ان يكون في ارتداد لاسباب اقوى. اول سبب انه اكتمل النموذج اللي حيكون لي الصعود المستقبلي على المدى البعيد. لكن الآن أتكلم عن المتوسط والبسيط القصير، لا، في هبوط جاي للذهب. طيب كيف أعرف؟ هذه قمة، هذا القاع الأول صعد من عنده السعر. أنا أتكلم الآن على فريم كام؟ على فريم شهري. السعر حق الذهب من 1200، من 1160 عند هذه النقطة، من 1160 صعد السعر. كان مكون نقطة دعم أو قاع، صعد من عنده السعر. كان هذا بتاريخ 1/8/2018. 1/8/2018 كون قاع، وقاع كويس ونظيف للصعود عند 1160. وفعلا صعد الذهب من عام 2018 وصعد الصعود هذا كله اللي نحن قاعدين نشوفه الآن. من هذه النقطة صعد لما وصل 2000
2075. تخيلوا إلى 2075 من 1160. بعدين هبط من القمة هذه، وهبط لما وصل عند تقريبا 1677. عند 1677. إذا هذه قمة وهذا قاع. أنا حرسه بشكل ثاني مربع عشان يبان إنه هذا القاع. هذا القاع اللي وصل عليه كون لي في نماذج التوافق. هنا الإكس، هنا النموذج إكس. أنا حرسم بالتوافق هذا إكس، أكبرها كمان. هنا الإكس عفوا، وهنا الاي. هذه الاي نقطة A، هنا اكس وهنا A، وهنا حيكون B اللي هي الارتداد، وهنا السي، وهنا حيكون نقطة الدي اللي متوقع يصل اليها السعر حق الذهب في الهبوط. طيب الآن بالنسبة للتحليل التوافقي، الضلع الأول اكتمل، والثاني اكتمل، والثالث أيضا اكتمل. بقينا في الرابع اللي هو إمكانية الهبوط إلى فين. أتوقع والله أعلم في كم نقطة. النقطة الأولى عند هنا اللي هي عند 1451. عند 1451 هذه النقطة الأولى، القاع الأول، أو عند 1160 أو عند 1160. اللي حاصل إنه ارتد الآن هو السعر. الآن ارتد السعر لأنه على الفريم الشهري هبط السعر ووصل واقترب وارتد من عند متوسط 50 حق الفريم الشهري، وهو قوي جدا. هذه نقطة. والنقطة الثانية مؤشر الاستاتيك. هذا المؤشر الاستاتيك يعطيني بداية تقاطع إيجابي، لكن أنا متأكد والله والعلم عند الله أكيد إنه في هبوط باقي. اتكونت الأضلاع كلها، هذا قمة، قمتين، وقاع بينهم. أكيد لو بأقل التقدير لو جيت أنت تحسب الهيدر اند شولدر اللي هي اللي يسموها هيدر اند شولدر، تمام، بأقصى الأحوال هنا. يعني أنا حسوي زي كده، رسمت العنق، حنزل بيه كده نفس العمود هذا من عند هذه النقطة، حنزل. فبالتالي أتوقع والله أعلم إنه الذهب حيوصل على المدى المتوسط عند 1270 عند هذه النقطة تقريبا. طيب الآن نحن النموذج هذا رسمناه كتوقع، لكن لو قلت لك إيش رأيك، أنا دحين حجيك على فيبوناتشي. هذه رسمة فيبوناتشي، هذه خطة فيبوناتشي من هنا من القاع 1160 وصل لمن القمة هذه وارتد عند هذه النقطة تقريبا. فبالتالي هذا أنا حلقيه. ليش؟ لأنه الضلع هنا يهمني، الضلع هذا يهمني في حكاية الارتداد. أنا هحط هبوط الآن، هحط هبوط من عنده، وهذا هو صعود. هيبين لي حاجة دحين أوريكم هي. هذا هو. الآن لو جيت أنا أشوف قدامي كده، شوف لو جيت أشوف قدامي بالنسبة لفيبوناتشي من 1160 أرسم الضلع الأول مع الضلع الإكس مع الإيه، يطلع لي إنه في عند نسبة الفيبوناتشي عند 150 تقريبا 50، نسبة 50 فيبوناتشي أو أقل، لا عند 38. هذه المهم إنه هبط. هذه النسبة أدتني إيحاء أو توقع إنه هذه ممكن يكون في ارتداد. الارتداد هذا وصل عند 200. بعدين من عند 200 أنا أتوقع فين يوصل. هنا أهم السؤال. هنا أسوي رسمة فيبوناتشي حيبان. ألاحظ والعلم عند الله عند 1282 نسبة 300%. طيب في عندك 261، في عندك 250، في أشياء النسب حيكسرها هو.
طيب الآن نبغى نشوف كيف حيسوي، كيف حيكون تحركه. توقعا هو الآن بس ناقص له يكسر بس متوسط 50 حق الفريم الشهري. مجرد ما يكسره حيهبط على تحت ويكمل الهبوط الباقي إلين 1450 تقريبا. عند 1450 ممكن نقول لكم في صعود أو ارتداد أو بداية تصحيح تاني. فهذا كله يعتمد على الفترة الجاية. برضو لو جينا نشوف على الفريم نص ساعة إيجابي هو، لأنه أصلا اخترق. بس بصراحة بالنسبة للمؤشر الاستاتيك بيعطيني إشارة في هبوط، إشارة هبوط جاية، في إشارة هبوط جاية لمؤشر الاستاتيك التشبع البيعي، التشبع الشرائي عفوا. فحنشوف كيف السلوك حيكون في المستقبل. لكن بصفة عامة على المدى المتوسط والبعيد لابد الذهب يصحح، لأنه يعني طلع بما فيه الكفاية، طلع كبير وما صحح تصحيح كامل، ولازم يرجع من نفس النقطة، والله أعلم هذا أكيد، من نفس النقطة اللي طلع منها عشان يكون القاع اللي طلع منه قاع قوي. بمناسبة القيعان أغلب الأسهم والمؤشرات والعملات والبيتكوين والإيثيريوم والعملات الرقمية الكريبتو كلها أو أغلبها أقول، والقهوة والباذنجان والطماطم كل الدنيا والسكر، هي لها قاع تاريخي ولها قاع كان قبل 3 سنين اللي يسموه قاع كورونا. فأي سعر أو أي سهم أو أي سلعة أو أي مؤشر صعد السعر من عند قاع كورونا أو صار في قوة حركة إلى أعلى أو لأسفل، لابد السعر يرجع يختبر هذا القاع أو هذه القمة، لابد يختبر هذه القاع أو هذه القمة. لأنه أصلا شوف زي عندك مثلا كورونا قاع بالنسبة لكورونا عندنا هنا كان اللهم صل على حبيبنا محمد، يعني كان هنا 1445 بالنسبة لكورونا، يعني قاع كورونا بالنسبة للذهب ما كان واضح. لكن بالنسبة للمؤشرات الثانية زي الاندكس او البيتكوين او الداكس الالماني، السناب شات، الفيسبوك، كل هذه الشركات والمؤشرات والقطاعات والاسهم السعودية، سواء كانت ارامكو، سواء كانت بترومين او بترو رابغ او سابك، او كل المؤشرات هذه والاسهم دي صعدت صعود قوي جدا ايام كورونا. يعني الناس كانت قاعدة في بيوتها والاخ قاعد، كل الاسهم قاعدة تطلع والناس ما هي دارية، كانت خايفة من كورونا وخايفة من الحجر وخايفة. الشاهد في كلامنا صعدت صعود قوي قبل 3 سنين. لكن لو الأحد راجع كده وشاف حيلاحظ انه بدأ هبوط قوي مرة ثانية للأسفل، بدأ يكون فيه هبوط قوي ثاني للأسفل. لو نلاحظ هنا اي شركة تاخذها مثلا المؤشر العام حق السوق السعودي، هذا الشارت حقه، لو تلاحظ هنا حسوي 3 سنين هذا القاع حق كورونا. معليش انا خرجت من الموضوع حقة المؤشر او الذهب، لكن انا قاعد اتكلم بصفة عامة بالنسبة لمين، للمؤشرات وقاع كورونا. انا حبيت اشرح بالتفصيل شوية على الذهب. انا متوقع والله اعلم مع المدى المتوسط والبعيد شوية الذهب لازم يصل الى 1280 او 1450، هذه النقاط قريبة حيوصلها. بعد كده ممكن يرتد ويصعد او يكمل هبوط، والله اعلم. سامحونا على الاطالة، والسلام عليكم ورحمة الله.